لحظه، ضرسك يعورك شي منتفخ ولا شنو؟ لا، عندي ما ادري شو، كرش. كرشك هذا؟ تاكل انت ولا حامل ولا شنو؟ والله ما ادري. ترى انقلبت الدنيا. بلاوي. ليش كذي؟ ما ادري شنو. ما حاولت تسوي تمارين معده؟ يعني حاولت بالايباد قاعد اسوي. تمارين معده touch. ايه. ايه. زين، يعني كذي اخلي عيالي يسوون، اقول يمكن ياثر علي. ايه، اثر رجعي يعني. إيه. لك. إيه. انت التامينات قاعد تعامل جسمك انه التامينات مثلا؟ وبعد شنو عندك مشكلة غيرها؟ يعني وعندي طال عمرك، وانا امشي مثلا لفيت يمين في صوت بريولي. لما تلف يمين صوت بريولي. إيه. اكسات مثلا، انت دفع امامي؟ ما ادري، سالت الوالد يقول ما ادري. ما تسال ابوك انك انت دفع امامي ولا لا؟ إيه. زين هذا حله بسيط، اركبك اركب لك رصاص اطقهم وتشوف تلف عدل ولا ما تلف عدل. إيه. وبعدين فيني شغله، اذا بمشي لازم ارجع نص متر ورا بعدين امشي. كان انا الدكتور تجميل. ما ادري والله، قالوا لي انت تقدر يعني ميزان. لا يبهك، لا ميزان، لا ميزان اسد انا. انت اي شويخ ولا علاج تجميل ابوي. نعم. هذا برايك يهمنا، اكتب شنو فيك عللك. إيه. وبعدين تعال لنا. خلاص حبيبي. okay. ان شاء الله، ان شاء الله ما تقصر. خليك عندك 20 دينار سلف بس.